سلام، معكم فيفي. عند سارة. اليوم جيناكم بعشائنا الجديد. جديد. جديد وقديم في نفس الوقت. سنحبوه، محبوب. محبوب الجماعة. راحي هو أكل طبق تاع la purée بالبيض مغلي والفرماج. والسكالوب. أين هو سكالوب فيفي؟ أنا لا أرى شيئا. أنا لا أرى. والمرقة، درنا المرقة تاع الجومبو. هذه مرقة ماشي زيتة باك تقولوا. مرقة مرقة. هذا مرقة، خدمنا مرقة. الله الله، وكازوز. bon، كازوز باين. والبن وراه. البن ما كاش. أصلا ماشي علاقة يعني بصراحة. هذا toujours طيح لي حاجات هكا. العين العين. واش من عين تاع شكون؟ تاع الشامبانيا. مازال ما شافوش. هم جهتك فيفي. نيدي لا. قصيرة. تبان شامبانيا، لازم لنا هذا نشربو نسكرو بهذا. شوفي شوفي لا غري. c'est vrai. لا غري. صندوقة. ديك تقول لك صح نعرفها. قبل ما نهضر جاوبت في بلاصتها، على بالك كيفاش دير. شوفوا ما كنت حسبوها بالرابط. هاي ديري هكا، ديري زعما. نخبوكي فيفي. اوكي ساريتا. بنا هاي ناكلو، بسم الله. jus تاع بكري donc شريتي له حوليك دجاج. شغل خيزاخ وانا نشوف واش نلقى. هي لقات الدجاج وانا بالك نلقى كاش يد. كيف كيف، ها ناكلو بسم الله. هاد المرة درت لها انا في الطبسي. لينا. بنا. بنا عظيمة. بلا بديتها بالبركوكس، هاولي كملتو بالخضره، بديت به، دوك راح نكمل ب la purée. بنينه بزاف ماكله هذه جد بنينه. بسم الله. بيض مغلي. كلشي بنين كلشي. fort ماكله هايلة. لا روحوا تاكلوا معنا، بنينه لا، بنينة. جدا مأكولة. مانيش نقول لهم اكل بنين وعجيب. parce que باينة خلاص، على بالهم بلي اكل بحجم عائلي، يعرفونا. حجم عائلي. يشوفني يقول لك حجم عائلي، c'est-à-dire بلا ما نقول لكم حجم عائلي باينة ها. صاحبة المقولة الشهيرة. حجم عائلي ولذيذ. والله راني نستمتع. بنة عظيمة. انستغرام تاعنا فيفي انت ساره، ادخلوا abonnez، يحط les stories، voilà. في انستغرام تاعك شوفي 13 K. هكاك. ملاح، زيدي كمي طلعت. ماشي بزاف. ماشي بزاف parce que انتي غير كيما بديتي ما كانش كانش عندك عندك انستغرام، ما كاين. هاكي ما بديت ندير انستغرام، مش عليكم، عنديش بزاف، واحد الشهر. فيفي انت ساره، سميت غير فيفي انت ساره تخرج لهم بلا ما تكتبي. فتحت page في فيسبوك بصح ماشي نستعملها، فيفي انت ساره. si خرجوا لي من داك. ماشي تاعنا هادو. si تاع انستغرام تاعك يخرجوا. انستغرام تاعي تبيبليو في page تاعي تاع فيفي. شفتهم من داك يخرجوا للفيسبوك. إيه، حطي حطي واش تحطي في تيك توك حطي في ديك ستوريات. normal، واش تحطي هنا حطي هنا، شغل copier coller normal. mais c'est ça. المهم صحتكم، صحة عشاكم، هذا هو عشاءنا اليوم. لا لا لذيذ، الصحة فيفي. يسلمك. خلاص. يوم ساعة ما خليتهاش طيب والله. هي طيبت فيفي. بس شوفوا يعرف اقتنع بلي ماهيش حابة طيب. ايه بركوكس نسيتي. طيبتو صباح انا. هذاك راه الكوكس تاع الصباح. خليتو de côté قلت ما نتعشاو به. فهمتيش، ماشي نقول لك jamais طيبتي، انت راكي طيبي كل معايا. مش عيانة ما كان. مازال كاع نزيد ناكلو في ال live. نتفرجوا في ال live. دوك ندخلو ال live دوك عند فيفي، même عندي انا. ديروا j'aime، partagez. نكملو ناكلو. voilà. تنساوش les j'aime بزاف اللي يحبونا وبارطاجيو ودعمونا، نحبوكم قانون، bye. قانون، bye.